بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف أنبياء الله المرسلين، نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. ثم أما بعد أن تكلمنا في الدرس السابق عن العترة من خلال حديث المهدي من عترتي من أهل بيتي، وتكلمنا من هم العترة ومن هم آل البيت، ووصلنا إلى الإمامة. فالسؤال الذي نذكره اليوم: ما هي الإمامة؟ ما هو تعريف الإمامة؟ والذي نقصده إمامة أهل البيت، إمامة العترة. هي مقام ومنزلة تشبه مقامات الأنبياء، إلا أنه لا وحي فيها، وفيها من الأعمال والعلم والإلهام والتطهير وإذهاب الرجس. ومنه قول الرسول صلى الله عليه وآله وسلم: علي مني كمنزلة هارون من موسى، إلا أنه لا نبي بعدي. رواه الشيخان، حديث رواه الشيخان. ونحن نعلم أن هارون كان وزير موسى، قال موسى: واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. قال: قد أوتيت سؤلك يا موسى. فعلي يأخذ من الأعمال هذه نفس ما يأخذها هارون، نفس الأعمال، وزارته من رسول الله صلى الله عليه وسلم، والدعوة معه، وحمله للرسالة مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، إلا أنه لا وحي يوحى إليه، أي لا يصل إلى درجة النبوة. إذن نقول القاعدة: كل نبي إمام وليس كل إمام نبي. كل نبي إمام وليس كل إمام نبي. قال الله تعالى عن إبراهيم عليه السلام: إني جاعلك للناس إماما. قال: ومن ذريتي. قال: لا ينال عهد الظالمين، يعني بمعنى أن من ذريتك للتبعيض، أنهم منهم أئمة، والظالمين منهم لا ينالون الإمامة. قال الله تعالى: وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا. إذن الأئمة هم هدى